واحد استلف من اخوه 250 واستلف من اخته 250، يبقى كده معاه كام؟ 500. راح اشترى موبايل ب 450، هيتبقى كام؟ 50. حلو. واحد صاحبه استلف 30 جنيه، هيتبقى معاه كام؟ ثواني، هو بقى معاه معاه 500. 450 حلو. وصاحبه استلف منه كام؟ هو اشترى موبايل ب 450، اه هيتبقى معاه كام من ال 500؟ 50. وادى لصاحبه 30 جنيه أي- من ال 50. عاش. ما هو معاه 50، ادى لصاحبه 30، ايوه هيتبقى كام؟ 20. طيب ادى لاخته 10 جنيه ولاخوه 10 جنيه، يبقى كده اخته فاضل لها كام واخوه فاضل له كام؟ 10 و10. فاضل لا لهم، مش فاضل لهم خلاص. هو كان منهم 250. هو انت مدياني 250، انا اديتك 10 جنيه، يبقى انت كده بيتبقى لك كام؟ مش هيبقى لي حاجه. لا هيتبقى كام؟ 42. حلو.